السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ردينا لكم مغامرة جديدة من مغامرات ابن عقاب. هذا الفيديو مختلف تماما عن المغامرات. راح تقولون شنو؟ شوفوا انتم بالفيديو. اعذروني من القطعة، صار لي 8 ايام ما منزل اي فيديو لان شغل يبدأ من 9 الصبح ل 7 المغرب وما الحق اصور، الله يشهد. ثانيا، دخلت ذاك الفيديو ايش قد 10,000 مشاهدة، فاريد هذا الفيديو هم نفسيته يصعد. اليوم قالوا لنا على اثار قديمه، فاجينا نحب نصور وياكم شنو راح يلاقينا، راح نوثقه لكم بالقناه. صور لهم الاثار. لكن هذا العنب هذا كله ما مستوى. شو هسه هذا عندك؟ اللهم صل على محمد. عندك هذا، عندك هذا العنب. هسه احنا لقينا عنقود هنا مستوى، باعه هاي. هذا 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 شو مستوى؟ هذا صور هذا. بدخنا. انا غسله. هذا تخلص. من عشاق الريحان. الريحان ظل بهالمكان، بس بيه عطر كلش، يعني هي باينة ريحة الريحان. مثل ما تقولون هذه يعني قالوا لنا عليها واحنا لا ندري بيها، لا نعرف شنو، فراح نطب ونسمي ونقول بسم الله، وشنو راح يواجهنا بيها راح نوثقه لكم. خليكم الفيديو مشاهده ممتعه. عندك هذا مبنى جديد، باعه ذني كيل المبنى جديد، اعتقد جاي يعمرون بيه. عندك ذاك كله قديم كله مفلش، هذا مبنى عندك جديد كله اعتقد جديد جاي يعمرون بيه. يعني باوع ما اعتقد صار له هيك اقل من الشهر من باني، يعني كله جديد، هذاك كله قديم جاي يعمرون بيه. الشغلة الثانية، هسه راح تقولون شلون طبيت اللي هنا؟ يا ولد مجازفة بيناتنا عليه، الله طبنا اللي هنا، صارنا 3 ايام دورنا عليه، يلا لقينا هذا المكان. والثانية من طرف واحد ما ادري نذكر اسمه بهذا الفيديو، دخلنا لهنا ومجازفة كلش. اول شي هذا مثل ما نقول يعني قاصفينه قبل، لان ماكو هيك يتفلش بسهولة، هذا قصف كله هابدينه، واحتمال اكو هاونات هنا على اي ساعة يطقه. فاحنا ردنا مجرد ناخذ كم فيديو واللي يشوفه قدامنا نوثقه ونطلع، لا اكثر ولا اقل. مثل ما تشوفون مبنى قديم كلش، يعني بس عندك ذنيت الغرف هذا كله جديد، شغل جديد، يعني اقل تقريبا من الشهر او شهر من بانينا، الباقي كله قديم. عندك مو بس هذا، عندك الداخل هماتين كذلك، وعندك الخارج، يعني هذه بعيدة عن المناطق، يعني ماكو بيوت قريبة عليها، تقريبا يبعد البيوت عنها بالكيلو او ربع كيلو. هاي كلها قديمة، يعني حتى ما يخلون يدخلون لهنا، بس احنا مجرد دخلنا من شخص خلانا ندخل لهنا. تشوفون جينا هذا سرداب يقولون بيه قذايف، هل صدق يعني؟ خلينا نشوف. هاي صدق. اعتقد من زمان صدام من هاي الامور، ما طيب من هاي ينزلون هنا هابط، يعني هاي كانت من هنا مسقف، يعني مثل ما نقول ظلمة جو يطبوله. هاي القاذفة. ايه هاي القاذفة. لا يبي تبيك وخر. قلت لك عوفهم لا تستلذ بيهم، سود قلوبهم والدغش عاميهم، طول فرقتك خاطر عزيز الصير، بحسرة شوفتك لازم تخليهم، ظنتك بير سووا حتى تشرب ماي، ثارت دفتك حفرة مساعيهم، أعلى جسمك لا تدري الناس كلهم طين. كلها قديمة. ضاله بهذا المكان كله كلش. هسه شوف السفر كله طايح حادم. شوف هسه هذا على اي ساعة يهدم كله. هذا كله طايح في المكان هذا. لا توقع كل شيء السيد ما عندك خرجنا من عنده، هاي باب الخروج، خرجنا من عنده ولا جينا لأن خارج لأن هم كذلك. أعتقد غرف قديمة هاي، مرصد أو غرف قديمة يعني. زين انا شفت بيت، هذاك البيت هذا هم اكو بيه ناس نقول، ما اعتقد، بس هاي بساتين يعني، بساتين صراحة. عرفنا ذاك المكان، جينا لهنا عندنا طل تطلع شكو هنا. احنا لا جايين مثلا نقول هنا طابين او ندور شيء او هاي، لا بس تطلع شي نشوف قدامنا نصور لكم اياه. يا ولد انا ما سويت فيديو مال بلاء بالحر، بلكي نلقى هنا بلاء بالحر. اذا لقينا ما راح اطلع بالفيديو، لا لقينا هنا ولا اقول اسوي لي فيديو جديد واجي هنا اصور. حتى لو لقيت ما راح اخذ معي للبيت، راح ابقي واجي اسوي فيديو جديد. ترى كنت نلقى ولا ابل. المكان متروك نهائيا. هذيك الاثار ذاك الاتجاه. أنا بس هذا البيت قلقني كلش. شوف هذا البيت قلقني، قاعدين بيه عالم ما أدري، بس من جينا لحد الآن ما شفنا أي شيء طلع من عنده، لا صوت لا أي واحد طلع من هذا البيت نهائيا. هذني مزقيات باعوهن. هذا ماي تقريبا صار له تقريبا 4 ساعات من هذا الماي، يعني بيه برودة كلش وما استوى يعني مقطوع عنه. ضرب المكان هذا، شوفون هاي الآثار كلش كبيرة كلش. بساتين قدام. صراحة تقول لي شنو شعندك انت هنا، جابك هنا، هاي صحراء. يا ولدي انا جيت بس اوثق، لا اكثر ولا اقل، مجرد اوثق وخلوه اطلع. هاي فيها الكوفة يعني، بغرب الكوفة صايرة سدة، بالسدة ورا السدة صايرة تقريبا 5 كيلوات او 6 كيلوات، ما حد راح يندلها ولا حد يوصلها وما حد يندلها نهائيا. هاي وين؟ فاحنا انا اقول لكم يعني طالعين من 12 الظهر او من الوحدة ندور على هذا المكان، من سألنا وين شنو هاي وقالوا لنا ترى عليه جيش، نقطة مال جيش وما راح يخلوكم تطبون، فقلنا لهم لا راح نقدر نطب. فاجينا ولقينا نقطة مال جيش وقلنا لنا شنو سويتوا هنا، ايش عندكم جايين؟ فقلنا لهم عندنا قنوات يوتيوب ومن هاي الامور نريد نصور ونوثق. قلنا لنا طبوا بس يعني لا تلزمون اي شيء من عنده، فاحنا طبنا بس استكشفنا ما لزمنا اي شيء فقط. هاي بساتين كلها متروكة والله بهالمكان. لا لا عود لا تدخل هنا ولا تغامر هنا، غامر قالوا له وادخل بس لا تدخل الداخل كلش. انا كنت اغامر غادي اخذت لكم بس فيديوهات غادي، هنا ما دخلت فاضطريت ادخل واشوف شنو اللي بداخله. خلينا ندخل ونشوف شنو. كله قديم هذا. هذا كله كبره، مبنى قديم كلش حاليا. للنهاية خلينا نصعد ونشوف شنو هذا الخارج. نرجع نكمل. هاي هي كبرها، تقول مقبرة الصراحة، تقول مقبرة. هاي آثار كلش قديمة. شو هسه غرف قديمة، او مثل ما نقول يعني هو احنا قلناها من بداية الفيديو، قلناها هذا بزمن يعني الامام علي، بزمن الامام علي اعتقد هاي بسنة الالفينات الالف وباقية هاي. بس انا تدري شنو ردت؟ ردت سراديب، القى سراديب وادخل، بس ما لقيت، لقيت بس اثنين اللي هن بين هاونات الصراحة يعني، فما قدرت ادخل. خلنا نصعد من هنا نشوف شكو خارج. هذا البستان اللي قلت لكم عليه. أنا رديت أجيب وحدي يعني الصراحة، رديت أجيب وحدي بس ما قدرت. قالوا لي لازم تاخذ واحد وياك لأن كل شي يصير لي الاحتياط. جبت واحد وياي فصورت، صورت بس هاي باعوه هذا الجديد، صورته بس هذا لحد هنا صورت الداخل، ما الجو ما دخلته. فهسه اضطريت ادخل واشوف استكشف شكو ماكو، والحمد لله استكشفنا طلعنا سالمين. خليكم الفيديو مثل ما شفتوا نهاية الفيديو. يا رب استمتعتوا بالفيديو وعجبكم الفيديو. طبينا وغامرنا، ومثل ما نقول كان قديم هذا وغامرنا به وكل شيء ما نفتهم عنه، بس قالوا لنا من هاي الامور، قالوا لنا طبوا به وغامروا به، فيديوهات به كل شيء. طبينا وغامرنا والحمد لله شنو ما صار اي شيء، بس ما نقدر ندخل داخله يعني بالعمق ما نقدر ندخل. ليش؟ هذا مقصوف قديم وهاونات، فما نقدر وننطر وننطب، خاف طق علينا اي شيء ويصير عزاكم الله نتعرض لكل شيء. فصورنا لكم اللي شفناه قدامنا. يا رب استمتعتوا بالفيديو، ولا تنسون الاشتراك وتفعلون زر التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد من مغامرات ابن عقاب. ترونا فيديوهات جديده من فيديوهات ابن عقاب. في امان الله. سده يلا تنوع عليه، انا جت الضحكه اني مسدود.